Salam alaikum. Donc, fin de la vidéo, je vais essayer de présenter la configuration de base d'un switch ou ce qu'on appelle en français un commutateur. Donc, la configuration de base que tu peux بزاف اللي شفنا pour le routeur. Donc, dans le cas réel, نقدر نجيب un PC ونجيب un câble console. هنا كنبرونشيه في البور RS232 و sur le switch كنبرونشيه في البور console. الا كان تخدم بيسي بورطابل ما كيكونش فيه داك البور ار اس 232 كنشري ادابتاتور من اليو اس بي ل ار اس 232 وكنخدم به. دونك هنايا وكتانستالي شي واحد من هاد لي لوجيسيال بوتي ولا تيراتيرم ولا ايبر تيرمينال راهم غراتوي وخفاف دغيا تيليشارجيهم وكتلونسيه. اول حاجه حنا نطلقوه اون مود كونسول. كنجيو هنايا كنقول ليه هنا تيرمينال اوكي وكتبدا تكونفيغوري. ها انت حنا اون مود سيمبل يوزر. دونك غير باش يكون لافيشاج حسن ولا نديرو كاع حنايا ماشي مشكل. نديرو انيبل. حنا دزنا اون مود بريفيليجي. ديزيبل ها انت رجعتي اون مود سيمبل يوزر. كدير انيبل كونفتيه. حنا دزنا اون مود كونفيغوراسيون جلوبال. دونك شنو نقدروا نديرو؟ هوست نيم نديرو اس 1. اون ا دوني ان نون او سويتش. enable password Cisco. Donc j'ai donné un mot de passe pour passer du mode simple user vers le mode privilégié. هانتوما دابا درت enable ولا كيطلب مني un mot de passe avant de passer vers le mode privilégié. نقول ليه سيسكو ندير كونفت تاعو تاني. نقدر نقول عاوتاني enable secret سيسكو. هنا المود باس غيكون من الاول كريبتي. لاحظوا هنا عطاني واحد ليرور. enable password و enable secret خصهم يكونوا ديفيرون. دونك يسوفي نبدل هاد enable secret سيسكو ندير ليه مثلا سيسكو 2 عادي قبلها. الا درت ليه دو شوران لاحظوا هنا ملي كندير enable secret المود باس كيتكريبتا اوتوماتيكمون غراس على الالغوريثم ام دي 5. الرمز ديالو 5 دونك هو ام دي 5. باغ كونطخ ملي كندير enable password كيكون هذاك لو مود باس نون كريبتي. نقدروا نديرو ان ميساج دو بانيير دو جور بانر موتي وندير واحد دياز ونقول ليه مثلا اكسي انتردي فحال الروتور ونسدو بدياز. دونك هاد لو ميساج غيبان في الديماراج ديال الروتور افون دو بريزونتي هذاك لو مود يوتيليزاتور سامبل. نقدر نقول ليه مثلا جو بو كونفيغوري واحد لو مود باس بور لاكسي اون مود كونسول. نقول ليه لاين كونسول 0 باسورد مثلا سيسكو لوغين اكسيت. اش غيوقع في هاد الحاله؟ ندير ليه اند ندير ليه اكسيت. دابا انا خرجت كاع من لا كونسول. ملي غنبغي نتكونيكطا بالكونسول ها هي لا بانيير ها الميساج دو جور ولا كيطلب مني ان مود باس افون دو مي دوني اكسي او مود يوتيليزاتور سامبل. نقول ليه سيسكو هذا هو المود باس كونسول اللي دخل تحت من لاين كونسول 0. عاد سيمبل يوزر ندير ليه انيبل عاوتاني المود باس ديال خصني ندير ليه هنا سيسكو 2 حيت انيبل سيكريت كتغلب انيبل باسورد. فوالا ندير كونفيرم نكمل لا كونفيغوراسيون دو باز. شنو نقدروا نديرو؟ نقدروا نديزاكتيفيو لا ريشيرش تي ان اس. ديزاكتيفي لا ريشيرش تي ان اس نو اي بي. قبل ما نديزاكتيفيها نفكركم فيها. باغ اكزومبل درت واحد لا كوموند غالطه كيتبلوكا ليا هاد لانفيت دو كوموند واخا نكليكي على اونطري ولا كونترول سي ما كيتبدل والو. الا بغيت نديبلوكي خصني ندير كونترول شيفت بلس 9. دونك هنا باش ما يتعاودش ليا هاد الغلط غندير كونفتي غنقول ليه نو اي بي دومين لوكاب. دونك جي ديزاكتيفي لا ريشيرش تي ان اس. دونك هنا راه حنا ماكسيدين ديريكتومون للسويتش اون مود كونسول. كنحتاجو حنا دي فوا نكونفيغرو لو سويتش ا ديستانس. دونك هنا نكونفيغرو لاكسي ا ديستانس لاين في تي اكس 04 باسورد سيسكو باغ اكزومبل لوغين اكسيت. دونك هنا 04 كتعني 5 ديال لي زوتيليزاتور بيف سو كونيكتي او سويتش سيمالتانيمون. غير هنا كاين واحد الفرق ما بين الروتور والسويتش. في الروتور بوغ لو كونفيغور ا ديستونس كنا كنخدمو بلي زادريس اي بي. دونك كنجي للانترفاس ديالو كنعطيها ادريس اي بي. باغ كونطخ هنا السويتش ما يمكنش ليا نجي مثلا الاف 01 ونعطيها ادريس اي بي. دونك هنا باش غنكونفيغوريو حنا هاد لو سويتش ا ديستونس خصنا نعطيو لادريس اي بي سكون ابيل لي فيلان. وحنا لي فيلان دابا نشوفو ان شابيتر من بعد. بوغ sauvegarder دو دبليو ار بوغ كريبتي تو لي مود باس سيرفيس باسورد انكريبشن. دونك ندير دابا دو شوران ها هما. ها هو دابا كريبتيت لي مود باس هذاك انيبل باسورد تكريبتا على دو الالغوريثم 7. فوالا اونطري اونطري اونطري. دونك لاين كونسول هو تكريبتا ولاين في دي غريك تكريبتا ودرنا البانيير. دونك كلشي مزيان. درنا الهوست نيم كتسوفغاردي بدو دبليو ار من هنايا ولا كتدير ان ودير لي كوبي رانين كونفيغ ستارت اب كونفيغ وكتسوفغاردي كتكونفيرمي بونطري. دونك كيتشابهوا بزاف لا كونفيغوراسيون دو باز ديالهم. هادي هي لا كونفيغوراسيون دو باز ديال السويتش.